بونسوار ميزامي الزول في اللواني، مرحبا بكم في اوسيون ماسيبا. حندير لكم اليوم اون جينواز ولا ان غاتو او شوكولا. واش نسحقوا في لي زانغريديون ديالنا؟ نسحقوا فيه لا بيض لا والو، فيه غير كاس حليب نقصوا منه 2 à 3 دوا كيما وريت لكم، 2 دوا تاع السكر باش ما يجيناش ترو سكري. نسحقوا كاس حليب هاوليك معمر بيان. نسحقوا نص كاس زيت. نسحقوا لو كاكاو مر. نسحقوا المر هذاك في الناغر، لا كولور الناغر ديالو هذاك رايح النوار. نسحقوه في لو كلير. نزيدو نسحقوا تاني 2 باكي دو لوفور شيميك. نسحقوا تاني واحد 8 ل 10 مغارف كبار تاع ماكله، كبار. فوالا نبداو بسم الله. هاد لو بيسكويت تاعنا ولا هاد الكاطو ديالنا ولا نوتر جينواز نديروها قبل في الكاسرونه فوق النار، فوق الفرنو. الكاس ديالنا طاح السكر، قلت لكم ناقص 2 دوا، كاس حليب، نص كاس زيت. نزيدو نسحقو 3 مغارف تاع كاكاو، 2 مغارف تاع لازم يكون عندنا هاد لو ناغ. دايوغ مخلصوني نبداو نعاود نشري. هكذا نجيب برك لا باسوار الحوايج لا غالب منحطوهمش يروحوا لنا. سون دي شوز كي ياريف لا غالب. نسحقوا مغرف كبير، 3 مغارف كبار تاع كاكاو ناقر. هذا دايره واحد هذاك هو باسكو مغرف كويير كافي ديالي صغيره بزاف، نص ماشي ديكا كبيره. طرشت شويه الحاله بالكاكاو، سي با غراف. محاش نكوبيها، راح نخليها هكذا غالب. المونتاج بزاف علينا، شاك فوا نكوبيو كاين بعض الاخطاء لا كويزين لا غالب يصراو يعني بور تو الموند. ريحتو شحال هايله. ديري فيه به من غاتو. هذا هو لو كاكاو هذاك الكلير. الله باسكو كل مره كيفاش يبيعوه. اي فوالا هاني كملنا مع لو كاكاو. هذيك بعد ما نحينا هذاك لازم هنا بلا قلب برك نزيد ندير دقيقه واحده اخرى على بالكم، ماشي بلا سباتول. نبداوها قبل بلو فوي، من بعد باش ندورو لا سباتول دو بريفيرونس. باسكو شوفوا باش نقدروا نحركوا لو كاكاو هذاك. باسكو راكم تشوفوا شويه التليفون شتو لازم بلو فوي. نحركوا قبل بلو فوي، داكوغ. هكذا نشوفوا نديروها فوق النار كيدوب كلش. نعاود نولي لكم نكملوا نوتر غوسيت. هاوليك بعد ما داب لنا كلش
de notre spatule, notre cuillère دي كنساليكم هايلك. شوفوا شفتوا حتى وين يولي ليكيد، حتى السكر هذاك راه داب. حنا واش رانا رايحين نديرو في هاد لاغوسيت دوكا، ركزوا معايا مليح مليح. نجبدو من هاد لو ليكيد نفرغو الكاس اللي قسنا به، نفرغو كاس ماشي معمر منه هكذا. هاوليك كاس ناقص واحد صباع تاع لو ليكيد، هاوليك نخلوه هذا بجاه. وهذا اللي قعد لنا واش نديرو له، ندير برك ان طورشون باش كان يسلق لي الاخر. فوالا حنا واش نديرو، نبداو نديرو في لا فارين ديالنا. نبداو بسم الله، واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة. راني دايره 5 مغارف كبار تاع الفارينه، مغارف كبار راني عمرتهم بيان بومبي. دوك نحركو هاد الخمسه ونشوفو داكوغ. ملازمش يجينا لو بسكويت تاعنا ثقيل بزاف. انا كيما ندير هاد لو غاتو شحال من مره درتو هكداك سخون. مي نتوما اذا خفتو يجوكم هادوك باش يقولوا لهم بالعربيه حبيبات، هادوك نسيت كيفاش يعيطوهم انا بون ملي كندابولي دابت لي لا فارين. مي نتوما اون كاو اذا حبيتو ديرو كيما انايا هكذا كيما راهي سخونه نورمالمون دو بريفيرونس كي تكون سخونه، باسكو باش نديروه او فور، فهمتوني. مازال لا دوزيام ايطاب. لا بروميير ايطاب درناه فوق الفورنو، لا دوزيام ايطاب سي او فور. درنا 5 مغارف، قلنا 5 6 7 8 ونشوفو. باسكو انا راني معمرتهم مليح كيما تعمروهمش مليح ولا مغارف شويه صغار على لا كويير سوب ديالي، تلحقوا حتى ل 10 كويير حتى ل 10 مغارف. انايا نو، انا بيسك كبار ودرت لهم وعمرتهم بيان كيما شفتوا. نزيدو نديرو لي دو باكي دو لوفور شيميك. انا نحبس هنايا 8 مغارف، يعني قيس واحد 10 مغارف. نتوما 10 مغارف ماشي معمرين ولا 8 مغارف معمرين كيما درت انايا. ديروا 8 مغارف ماشي معمرين. شوفوا ميزامي ياك جو نفو كاش غيان. شوفوا ديروا 8 مغارف ما تعمروهمش مليح كيما انايا. هنا زلقت شويه يدي عمرتهم مليح. يا اخي حاجه ما نخبيها عليكم، زدت لها هنايا دوك واحد 2 مغارف تاع الحليب، 2 مغارف برك كبار تاع الحليب. هاي ليك شوفوا كيفاش لازم تجيكم لا تيكستور تاعها هكذا لازم تجي. هاي شفتوها لازم هكذا تجيكم، باسكو كيما مع الاول جاتني شويه ثقيله. اللي يحبوا لي بسكويت تاعهم ولا لوغ غاتو ثقال يا با سوسي. مي انايا مي بسكوي نحبهم يكونوا خفاف. جبنا سباتول
بون لو مول هدايا فيه هذاك كاين صغير اي لو موين، هذا سي لو موين. قصتو من قبيله فيه واحد 25 sur 25 سنتيم. شفتو كيفاش راه، شفتو لا تيكستور. نديروه او فوغ ينشف بركه، ما كاش حاجه اللي حطيب فيه باسكو طاب كلش فوق الفورنو. اوني داكور. Voilà. Et voilà notre biscuit. واجد هاولك الله يبارك. نديرو برك او فوغ ينشف واحد ربع ساعه ولا 10 مينوت ونكملو لا سويت تاع لا غوسيت ديالنا. زامي هاو لو بسكوي هذاك دوك طيب دوك خرجتو من لو فوغ مازالو سخون، مقدرتش ميم با نشدو. هاوليك هنا غلط درتو بالكوتو مي سي با ميشون. دوك ندير نشربوه دوك افيك ان كوردون تثقبوه هكذا. ونشربوه بهذاك لو ليكيد اللي نحينا منه مع الاول من الكاسرونه اللي طاب فوق الفرنو. فهمتوا دوكا واش قلت لكم نحو كاس. هاد لا غوسيت عباكم شحال عندها واحد 15 سنه ولا 16 سنه وانا نديرها. وكنا رحنا ضياف داروها لنا وسقسيت على هاد لو غاتو ولا لو بسكوي ولا لا جينواز. هاي ليك شوفوا كيفاش تقبضها بيا باش هكذا نقدروا نشربوها مليح. سقسيت عليها طوال قلت لهم هذا ما كان، هذا واش فيها تالمون بنينه و بنينه واحد لو غو تاع لو كاكاو. هذاك لو كلا قلت لكم يمد البنه، الاخر المر يزيد يمد المروريه، اي لو سكر ماشي سكري بزاف ويجي مشرب. تشوفوا شو يمد، تشوفوا لا بريونس هذيك. دوك كي نقسم لكم ميتو تشوفوا ماشي كيما شغل كيما كي نهضر لكم. هاوليك نشربوه بيان، نشربوه تري بيان. هذاك الكاس هكذا نشوف كامل. بعد حبيتو انا جو نبوكاش با، انا كي سربوهولنا ولا غنمدوهولنا هكذا سون ريان دو تو هكذا ديجا كي تحطو هكذا برك شوفوا لا بريونس اللي مدها. وحبيتو تسوبودريولو اي حاجه، لا نوات كوكو، لي كاكاوات، لي زامون ديفيلي، حاجه اللي عندكم تزيدوها من الفوق. فهمتوني؟ دوك انايا انا عندي كلكو بيبيت حبيت نديرها لي بيبيت دو شوكولا، ان ميلونج تاع لي كولور تاع لي بيبيت. نتوما دبروا ريسانكم. مع لو كونفينمون ما خرجنا ما شرينا ما والو، خصنا حاجه نروحو نبعثو برك نشرو قسمه نطيبوه. خلاص لي كلش تاع لي بيبيت. بون كاين تاع الميزان راهم يتباعوا دوكا، انا خلاصولي هادو البيوضه رشه برك هكذا ديجا مخلاصولي ما بقاوليش كامل نشري. وهنا هادوما كاين في لو كلير وكاين في الفونسي. انا هادوما جايين في لو كلير. هانيك هايلين. قالوا لي كاين يتباعوا بالميزان، وانا دو بريفيرونس يا با ميو كو كي نشروهم بالميزان يسقامونا موان شير. باسكو ما نكذبش عليكم هكذايا كل مره تشري بواط 15 خلصتها وقيله 15 بيسك
كيف كيف شفتهم كيما تاع الميزان كيما تاع هاد لي بواط. الوغ نشري خير تاع الميزان. واحد لا بريونس اللي فيه هاد لو غاتو البنه ما نحكي لكمش. راني نمد لكم دي غوسيت ساهلين ايكونوميك. فوالا واحد ما يعجزش يديرهم. فوالا مازالو سخون. هانيك نشوفوا الانجازات ماسيفه. هانيك شفتوا كيفاش راهي مدرج باسكو راهي نشوف راهي لا بريونس. وي هانيك بزاف شباب وبنين سورتو البنه خي تاكل قبل العين قبل ما ياكل الفم. هانيك شوفوا ديجا هكذا برك تشهاوه. يشهدكم في الجنه بيان سور. اللي تشهاتو تسيي ديرو باسكو ساهل ما فيه والو. فيه غير كاس سكر ناقص ان دوا ولا دو دوا، نص كاس زيت، وكاس حليب. هذا واش فيه. وفيه 8 مغارف تاع ماكله تاع فارينه ماشي معمرين بزاف، ما تعمروهمش بيا باش ما يجيكمش ثقيل. كوا دوطخ اي 3 2 كويير سوب، 2 مغارف كبار تاع كاكاو ناغر، اي اون كويير سوب مغرف كبيره تاع لو كاكاو توجور في المر مي لو كلير يمد البنه. هذا ما كان. الكاسرونه ديروها تغلي، يغلي كل شيء يطيب يدوب فوق النار، توي تنحو كاس اللي شربت به دوكا خليته بجيه، والباقي زدت له الفارينه هذيك مع زوج باكيات تاع لا لوفور شيميك، درتو او فور نشف برك وتنفخ بيان سور مع لا لوفور. شربتو ومن الفوق كيما قلت لكم شبحوا باش حبيتو. دوك نقسم لكم تشوفوا كيفاش يجي. هكذا بسم الله. ديجا كي ديروا بون لي بيبيت نسيت ما قلت لكمش انا درت لي بيبيت دوكا هكذاك راه سخون. نتوما لي بيبيت دو شوكولا خلوها حتى وين يبرد شويه، انا نسيت درتهم دوكا. عباكم والله غير ننسى تنمود ندير بزاف لي لايف. كنت ندير بزاف لي لايف عباك وليت شغل ندير كلشي على فوا، فهمتوني. لي بيبيت بداو يدوبو. غوزمون مشادين لافورم، ملازمش نخلط فيهم. دوك نديرهم تمتم نديرو في الفريكو باش يشدولي. حي على ماسيفا، زعما كنت نزوخ انجازات ماسيفا. هامليك مازال ما دابوش. راهم شادين. دوك نقسم لكم برك المورسو باش هكذا نديرهم. بسم الله بسم الله بسم الله. شفتوا كيفاش طري ما تتصوروش. شوفوا كيفاش يجي من الداخل معسل مشرب بهذاك الاخر ويجي شغل معسل. شوفوا ما تفهموش كي تحطوه لانفيتي، كي يجيكم ان انفيتي تحطوه تعطوا له ياكل ما يفهمش سي كوا سا. شوفوا كيفاش يبان. هاوليك شوفوا كيفاش يبان، ما يفهمش وشنو هدايا. جربوه ورجعوا لي بالخبر. بون هاوليك مي زامي، هاوليك شتو كيفاش يجي. سنسيه نقدر نزومي لكم لافون جو بو با.
هاوليك شوفوا كيفاش يجي. هاوليك شوف بزاف هايل. شوفوا كيفاش يبري من الفوق. نبداو بسم الله. لازم انا الاولى اللي ندوق. لعشاق الشوكولا كما انا لا استطيع الكلام، مقدرش نهضر. ولا اروع. بزاف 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 بنين. خلاص مي غوسيت كامل يولو مي فيديو كامل بزاف بزاف. صدقوني والله غير شوفوا هو نشوفوا هكذا. شوفوا شوفوا هذه هي ما غوسيت ما جينواز. شتو كي ندوق تروح لي الهضره النطق ما كاش. هذه هي ما غوسيت تاع لا جينواز ولا ان غاتو شوكولا ولا بسكوي كيما حبيتو سميوه. ما فيه لا بيض لا غيان دي تو، غير بثلاثه ولا ربعه 3 و 4 فوالا. ما فيهش بزاف لي زانغريديون، 3 ولا 4 فوالا. هذه هي. واذا عجبتكم ما تنسوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه وكليكيو لي على لا كلوش هذيك تاع توت باش يلحقوكم كامل مي فيديو. ديسي لا تهلاو في روحتكم. على بروشين فيديو ان شاء الله اذا كنا ملحيين.